أكيد مستاء، لأن تعرفين أنا آخر سنتين أنا قبل واحد أنا حاطين في مواقف. لا لأن يمكن أنا كان عندي يعني المركز الخامس ايضا ليث في المركز السادس والمركز ما في زعل ولا وهذا الشغل لا ندخل الشغل في الصداقة. معمر بن مركز ومن الجانب الاخر انطلاقه ماجيك الويل مع مول بينما هيوان ووجهه انطلاقه بلاي مع كيفن تومار فعلا هيوان متحرر من جانب السياج انطلاقه جيف للتجربه وبين الثاني وهذا الباي فعلا لا هي ممتعة لا هدى ترى موجودة ما في خوف من شيء بس انك تعرفين ساعة تصير وايد كان قرار سيء. أخطاء ما أقدر أقول لك في أخطاء لكن بس هل إن أنا أدري هاي المشكلة من شنو صارت؟ لا. كل شيء له وقت. كلامش عدل، بس كل شيء له وقت وينتهي. خلصنا بس شلون ينتهي؟ ما يتناسب 5 سنوات كل سنة فيهم اعتقدت اني قلتوا لي فيها كل شيء. اكيد انا قلت لك هدى. لا أنا أتمنى هدى من قبل شو اقول لك هدى؟ لا قلت لك بس نفس اللي صار ايش انت صدق يعني واليوم اعرف انه باقي بعد، بس ننتظر اشياء وايد. بس احيانا صعب علينا نعيد سؤال نعرف انه ما بنلقى له رد، بنشوف لها طريقة إن شاء الله. او سؤال نعرف انه جوابه نفسه وما تغير. ما اللي صار يعني؟ نتشارك في توجه ونختلف في توجهات، ما اختلفنا بالعكس كلش ما اختلفنا. وانا وانتو لنا مسار، وانا وغيركم يمكن ما نلتقي في ولا مسار. بس أقصد يعني أن أنا شنو الحل؟ انا بالعكس ما اشوفها مشكله، بالعكس نعيد كل مرة نفس الكلام؟ والله العظيم ما. ولا نسأل السؤال نفسه بس بطريقة مختلفة كل مرة؟ وهذه ترى غباء. هي أول تجربة يعني. كل شيء له وقت وينتهي، بس شلون ينتهي ما أعرف إذا أبغى ألقى لها جواب. ان شاء الله كملها نهايه. من متى كان ولا صح؟ خيل غيري بالضبط. عم تصدق خيل ناطق. لا ثلاثتهم ركبوا زين، ثلاثتهم ما كانوا يحتاجون اصلا تغييرات في الخيل ليروف اند ريسينج انطلق اول اشواط الامسيه على كاس الروضه من مسافه 1800 متر وبمشاركه 7 من الخيل العربيه الاصيله. ممكن عدد الخيل مو بوايد، ممكن نقول ناقصهم KHK،
ممكن نقول منطقيا الفوز ليوسف طاهر بحكم العدد اللي مشارك فيه، وممكن أشياء وايد، بس خلونا نشوف اللي بيصير عشان نعرف الحين شو نقول بالضبط. هنالك انطلاقة كحيلة العاديات 1782 مع أحمد مكي من وسط الجهاد. أيضا انطلاقة كحيلة عافص 1708 مع حسن الصفار، لكن الصدارة مع المرشح الثاني كحيلة عافص 1695 مع الفارس مارفن جراندل. إذا كحيلة عافص 1695 إلى آخر أشواط الأمسية. المركز الثاني كحيلة عافص 1708، بينما المركز الثالث جاءت به كحيلة العاديات. الصراحة ما كنت بغطي حتى شوط العربيات، لأن كنت أحس شوط شبه مضمون، إنه يطلع الشوط من عندك اليوم. صحيح احنا قبل الشوط قلنا يعني كحيلان عافص 1708 حصان ممتاز، لو في بعض الأخطاء في المسافات القصيرة، بس اليوم مسافة بعيدة 1008 يغلب بأريحية. يعني هو المفروض كحيلان عافص ومسافة والوزن اليوم أقل. على الرغم من أنه كنت تقدر تتحكم في مجريات الشوط، يعني أحس أنه خلاص يعني أصلاً وقت اللوم والعتب انتهى، خلصنا الموسم، بس أبي أعرف إيش صار. والله شو أقول والله الخسارة لأن خلوا الحصان مال عبد الله الكويتي واجد كحيلان عافص يسوي قب واجد سوى، المفروض ما يخلونه يروح مرتاح، صار الأوردر كل شيء لصالح. أنا قلت محل راحوا وخلت كانت راحوا وتم. شنو اللي ممكن خلى الشوط يصير بهاي الطريقة؟ لأن يوسف طاهر الظاهر خبر إبراهيم نادر يطلع ليدر، له الجلابي 1782، ومثل ما خبرتك هذه ما تطلع بعد في هالمسافة هذه، ما يطلعون إلا 1000 و1200 1400. الظاهر طلعت عشان تسحب الجهاد، بس ان اللي صار انهم تاخروا، يعني احمد مكي قاعد لي ورا اخر راس. ليش؟ يوم قلت قال لي ما تسوي الدس، قلت له شو ما تسوي؟ جاي في كاس الملك فوتو فنش تقول ما تسوي، وهو ما ركبها بعدل. عقب ينال يقول لك عنده السكر نازل، ما تجيب الاشواط ما ركبها، فيوم تحس تعبان ليش تركب؟ كحيلان عافص. شوفه في اخر شيء اخر شيء انحرف بعد. اي نعم، اخر شيء هو في هذه انحرف عن مساره بعد. شوف في اخر الامتار شغل حسن وراح الى كحيلان عافص في اخر الامتار، لكن شوف ما لحق، ميل شوي. اي بس عادي يعني على بس عادة قديمة ما شفتها منه من زمان. لا يتحصل يعني في الخيل ساعات، لانه في يوم طلع شوي برا كان احمد مكي يمه، يعني هو لو مخلي الحصان بيمشي فكسر اكشنه، فرد هو سحب فراسه، يعني في خطا من الجوكي بس لا اكثر ولا اقل. لا من قال ما أثرت عليه، اليوم لو ماشي سيدي بيغلب، الحصان رد طلع ودخل على كحيلة العاديات وبعد طلع برا، لو ماشي سيدي بيغلب، كان آخر شيء جاي يسوي تاكي. انا قلت لك كحيلان عافص، بس في بالي الجماعه قالوا لي، قلت لهم بين الاثنين، يعني يا كحيلان عافص 1708 او 1695 هاي مسافاتهم يعني. والعمل كويس لكن شيء مسألة الجوكي ما جاء عبد الله، بس يعني لأنه صراحة آخر موسم شو تعلقنا ذاك فل الصغير ثاني وأول خشت. صراحة صرت تألقت آخر موسم. هذا كذا خشيته حكيت ما عندك غير. ولا تقول لي إنه مثلا كحيلان عافص أو كحيلة العاديات نفسها وكحيلان عافص اللي عندك، لا يعني كان في فرق، هم كانوا يعني مختلين. بس لو لاحظت في الامتار، مو الامتار 400 متر تقريبا، كان يدش على 1792 هو الحمد ذي كحيلة العاديات، ونفس الشيء احمد مكي يروح له، كل واحد يصك على الثاني، مع العلم انهم اثنينهم مال مدرب واحد. واخر شيء طبعا صار الافضليه الى مارفن، تعب هذه كحيلة عافص. يلا اخر شوط عربيات هالموسم باسم عبد الله الكويتي. العام بعد والعام بعد السنة الجاية يمكن. شكرا. اليوم شكلك صدق تبي تثبت حق كل من قال ان انت مستحيل تكون ملك السبرنت، ان انت ملك السبرنت. اكيد انا قلت لك هدى، انا مش المشكله اللي صارتنا يعني استلمت الاسطبل وايد متاخر. خلنا من اسطبليتك لا بعدين، خلنا في الخيل الحين.
خيل اليوم كلها زينه. اوشن ستار، عسل، سانس برايت. اوشن ستارت هي المرشحة الأولى بين هذه الثلاثة. سانس برايت ما قدم مستوى، عسل بيكون الشوط عليها صعب، فتكون اوشن ستارت هي المرشحة الأولى من بين هذه الثلاث الجهات. يعني افضل خيل عندي في الاسطبل السبرنت. اخر تمارين كان ابراهيم موجود اللي هو يوم الاربعاء وشاف الخيل على الواقع. يعني كان اول سباقاتهم كنت اقول له يعني الخيل زينه و حاب يتاكد، فاول مره ابراهيم يجيني الصبح فشاف الخيل قال لي بالتوفيق ان شاء الله الجماعه. اوشن ستار لان الوزن اقل. اكيد اوشن ستار فرس بطله قويه. المشكله في اعتقد تحب ال 1200 افضل من ال1000، فازت في ال1000 هم بعد بتكون الوزن لصالحها اليوم، بتكون رقم صعب في هذا الشوط. صح بالضبط، فرس زينه وطيبه وعندها حظوظ ان هي تفوز في الشوط، بس شوي كلاس دارك شادو افضل منها، يعني فيرست اديشن كلاسه افضل منها، فعشان كذي انا استبعدها من الوين، فانا استبعدها، بس اذا فازت هالشيء مو مفاجئ. They all set, they're off and racing. انطلق الشوط الخامس على كاس SCC مسافة 1000 متر سبرنتر بمشاركة 12 من الجياد المستوردة الثير بريد بانطلاقة باور ترين هو الذي يقود الشوط من البداية، يلحق به ثانيا سويندلر الفائز في آخر مشاركاته، بينما سويندلر قاعدين نشوفه قاعد يتطور كل سباق أفضل من الثاني، قاعد شوي شوي يسترجع مستواه، خلينا نقول يعني مو كل مستواه اللي موجود كان في بريطانيا، بس قاعد يسترجع بشكل تدريجي، وان رجع الحصان نفس سباقاته في بريطانيا بيكون خطير صعب هزيمته، بس لحد الان ما شفنا الحصان السابق في بريطانيا. انا اقول يعني الحمد لله الحصان رجع يركض في التراك، والحين بنشوف ان شاء الله بيقدم ان شاء الله. ترى الحصان عنده مستوى قوي. ما اقول لك لا، بس لو تمرن يمكن كان مختلف، انه كل شوط فرسان متمرنين. ما عرفت شو الوضع اليوم. لا اليوم قتال اليوم اخر الشوط الموسم، يعني من كذا انا دخلت احسن ثلاثه تروس ابي الشوط ما بهدي. فاحنا نتمنى ان الحصان يعني احنا نبغي يقدم مع هذا الخيل على اساس نعرف مستوى الحصان عنده مستوى، بس نحتاج الحين الجوك اللي فهمه بس. بينما المركز الثالث اوشن ستار عسل في المركز الرابع، والمركز الخامس ايضا يتواجد فيرست اديشن المرشح في هذا الشوط بشعار الموريات ريسينج. فيرست اديشن حصان سريع هاي ريتد، يعني ما تحس انه هو ما بتقول عنه متراجع؟ لا صحيح، خاصة ان الحصان راوانا في اخر سباقاته شوية في تراجع الحصان في مستوى، او ممكن نقول الحصان واجه خيل كانت اقوى، بس اليوم بعد تظل هذه مسافته وبكون هم مرشح. هو الفيرست اديشن يجي في مسافة 1000 متر، يعني ما يجي لمسافة 1200 متر. 1200 متر هناك جهات متمكنة في هذا الشوط. دارك شادو يجي لمسافة 1000 متر وال 1200 متر. بس اليوم انا في ترشيحاتي اعتقد دارك شادو بكون بعد رقم صعب ويد الخيل، ما بكون يعني يكون مرشح المطلق، بس في له منافسين، بس اذا بتخيرني ما بينهم راح ارشح دارك شادو في ذا الشوط. دارك شادو هورس تو بيت، نيل كانن دارك شادو هورس تو بيت ما في. معناته صعب على اوشن ستار ان هي تفوز ولا لا؟ والله ليش لا، لها فرصه قويه شوي لو وزنت انها في السيفاي، يعني عندها فرصه، وجوكي عارف يشغلها ويركبها، ممكن لها شانس. شوف السبرنتر ممكن اي حصان يفوز شوط 5 فوق، غلط من الجوك خسرته. عارف يعني ما تعرف هذه شوط سرعه وما تتحمل الغلط. اغلى شيء تسوي حصان كثير، بس روح عليك ما تقدر تلحق سبرنتر، يعني ما تقول عندي 6 ولا 7. لا تزال الصدارة والانطلاق حتى الآن بشعار العاديات باور ترين مع. وكان ودي بعد أقول فور ويل، خصوصا أن العام فايز بنفس الشوط، بس مثل ما تعرفون ما نشوفه أدى نفس سباقات الموسمين اللي طافوا. المركز الثاني هنالك انطلاقة سويندلر مع مارشال. من الحين يفترض نرشح سويندلر. توقع يوسف طاهر يفوز؟ اتوقع يفوز. مصرين على سويندلر يفوز الحين ولا نرشح غيره؟ اذا برشح حصان واحد باخذ دارك شادو. يعني الحين نقول صعب على اوشن ستار؟ لا ما في شيء صعب، احنا اجتهدنا
الحمد لله خيلي اليوم بينت، ما عندي حصان طلع من الميزان، اموري طيبه، الله موفقني اليوم، ان شاء الله اكملها لنهايه الاسبوع. ان شاء الله بنشوف. ايها المتابعون الكرام من جانب السياد اوشن ستار ومن وسط الجهاد هنالك ايضا سوينتر. فعلا ايها المتابعون الكرام اذا اوشن ستار الى كاس اس تي سي، اذا سوبر في هذه المركز الثالث والرابع بانتظار الصوره. اوشن ستار فازت مو مفاجاه، وقلت لك قبلها ان لو فازت فرز زينه وعندها كلاس. بس المفاجاه في الشوط انه ما تشوف دارك شادو في الاول ثاني. حصان على اللي قدمه في التيرف سيريس، حصان خسران من رومان ريفر خشم. يعني مستواه غريب، ركضته غريبه. بسألك عن خساره دارك شادو. ما هاي تبي خابط روح يبا، ما بك تسالني عن ليش ما اسالك عن دارك شادو؟ سؤال بسالك ليش؟ لا تسالني. مشكله تقول له الجوكي مشي القدماني خلاه ايش يسوي؟ هو يعني على قولتكم 1000 متر اطلع واوصل بعد، يعني هذه مش اقعد وين بالضبط؟ هذه تاخر، يعني الحصان جاء مندفع تو ليت، هذا اللي توقعته. العلامه استفهام كانت كلها على دارك شادو. دارك شادو يعني اداء ما كان مطلوب منه. انت سيد ما تجيني لب سوالفه، ما ادري ايش صار. سال المدرب ماله، ما تسالني انا، سال المدرب، ما شوف انا مدرب ماله. بس انت بعد يعني عندك نظره ابو خليفه. عندي نظره في كل الخيل، لا هذه الحصان ما عندي نظره. تاخر اليوم ولا نقول مسافه؟ ما اعرف صراحه اقول اذا فعلا سبب ان دارك شادو ما وصل لان الفارس تاخر. يعني انت تتكلم عن نيل. اي نيل مشكلته، انا قايل الحصان اذا مشى الليد بتغلب، اذا صار يا الورانين بيجي تولد. المسافه بس المسافه، لو 1200 يمكن يغلبنا 3-4 طول. 1000 متر لا فرسي افضل. بس دارك شادو تاخر. انت تروح وترد حق دارك شادو، دارك شادو يبا ما اعرف عنه شيء. انا يبا من زمان من تعور البطل مالي ما قدرت ماي التمرين، ما اعرف عنه شيء، سال عنه المدرب. انا حصاني كنت خاشنه حق هذا الريس، يمكن ما يقارب شهر ونص. صح. شهر ونص. يعني انا تمنيته بس يمشي قدام، بس يلا. لا يمكن انا كان عندي يعني حسابات قبل الشوط، لو 1200 بخاف وايد من دارك شادو. 1000 متر لا فرسي اسرع. انا كان الخوف الوحيد السوندلر بس. هو في الاساس حصان زين وعنده كلاس يعني. ويوسف طاهر ما قصر، يعني طور الحصان بالشكل المطلوب. الحصان عنده اداء افضل من هذا. يعني ريسات الجايه حتى الجروبات يقدر يشارك الحصان، لانه في الاساس عنده كلاس. وفوز ما هو مشتري انه رخيص، مشتري انه غالي. انشرى من المزاد تترال سيل بقيمه 150,000 جنيه استرليني، يعني حصان قوي سبرنتر. عيب الوحيد اللي هو التمارين الصباحيه، انه يرفض التمرين. انا قلت لك سوندلر حصان مو بسهل. انا غلبت اليوم فرق الوزن، وللحين ارفع القبعه حق يوسف طاهر على هذا الحصان صدق. يعني قاتل، واليوم اثبت الفوز اللي فاز اخر مره. اي مو كان صدفه الحصان. لا قاتل الحصان، والحصان قدم اداء طيب وبرغم الوزن، يعني شايل 57 والفرس شايله 55 والراسين قدموا. محمد حسن قدم وانا حصاني قدم، يعني في شوط مثل المستوى فايت للنهايه. فيعني بس يفرق الوزن، وانا بارك حتى في محمد حسن. فازت عليك بسبه الوزن فقط. الوزن نوز يعني بس بالعكس انه قدموا الرسم. يعني لو جيت انت حق نتائج الحصان ونتائج الفرس، يعني كانت شوط سبرنتريه تشوفون يعني هم الافضل. الحمد لله رب العالمين. انا قلت لك اليوم يعني خيلي كلها انفاير، كلها حتى الشوط الرئيسي. قوي الفرس 8 الحين 9، كم مغلبه 8 ولا 9؟ فرس قويه، جوكي بعد ما يحتاج من احسن ما يمكن. هاي السنه الجايه الظهر بيروح حق العفو، بيسلم على الملاح بيقول له مع السلامه. ليش؟ بعد شلون ليش؟ اكو ما تهم شوط ما خذوا ويا العفو، بيقول حق الملاح باي باي روح من هناك. اللي مجهز خيله صح
بيركب المناص. اللي ما مجهز خيله سوري. ما ننسى بعد دور الفارس مارثن اليوم قدم سباق ولا اروع، حصد له 4 أشواط. اقول لك الجوكي نجح وياه العفو ركب النايم، هذا النجم على النجم ركب بس خلاص. طالع الفوتو فينش. ليش فيرست اديشن برا؟ رابع الحصان. عارف بس انت تتكلم فيرست اديشن. وزن، انا خدمني الوزن. انت تتكلم فيرست اديشن، ليش اقول لك برا؟ انت تتكلم فيرست اديشن، فانه يكون قدامه اوشن ستار وسويندلر ودارك شادو. فيرست اديشن قوي، بس انا ما استغربت منه لان الحصان مو نفس اول ما ركض. يعني بدايته كانت قويه، يهد الحصان يغلبهم 4 طول 5 طول. من عقبها شفت تراجع من الحصان، يمشي قدام بس اخر 100 متر تقريبا يوقف الحصان، يجون يطبون عليه. اليوم انا قلت بيغلب، لكن الصراحه دي الحصان انظلم ويا الجوكيه. شو مارك عليه بعد؟ نعم بس اقول لك بعد ما هي اغلاط الله ذي. والله انظلم يا اخي، انا اشوفها الصراحه. شنو يعني اللي سوى الفارس خطا؟ شوف هذا الحصان اخر 3 ريسات ما نعرف شنو فيه، هل هو يتمرن الحصان ما يتمرن ما تدري يا اخي. بس نفس اللي صار ويا محمد سعيد يمكن صار ويا ألن. توافيق ما في. ألن من افضل مدربين البحرين من سنين. كل حصان انكبر، ما تدري السنه الجايه ينتف الاول بالتالي. ليش قررتوا تشاركون في ذي الشوط؟ كاس ملاك. اعرف بس ما كنتوا انتم مقررين اصلا ان انتم تشاركون في ذي الشوط؟ لا كنا مقررين. لا ما دخلتوا من البدايه. في بدايه التداخيل كان اصلان والطارق وبولسار فقط. بس نظام الشوط تقدر في اخر اسبوع من التداخيل تدفع 25% من القيمه الكليه للجائزه وتدخل الشوط. هذه الخيل كلهم اللي دخلوا وعقب ما كانوا اساسا موجودين يعني. لا ما دخلنا، ما بينا ولا بعدين دخلنا بس بولسار والطارق المبدئي. زين وبعدين؟ بس عاد هناك دخلت الصف الثاني. حسيت انه ما تحتاجهم. هي مغامره اخر الوقت. انا غامرت في البدايه ودخلت حصاني على اساس ان هذا الشوط بيكون في نهايه الموسم، احتمال معظم الخيل تكون، والتوقعي كان صح. الطارق اوت، بولسار وقفوا عقب ما استانسوا، غلب كاس الملك يعني مو طبعا انتقاص منه، فبقى اصلان فقط من تداخيل شهر 12. الخيل الباقي الستة تروس هي تداخيل اضافيه دفعوا 25%، يعني هاي كل واحد منهم دافع 950 دينار عشان يدش الشوط. بس يعني الحين دفعتوا انتم فلوس اكثر لان سويتوا سبلمنتري، حلو؟ وفي النهايه تعرفون من بيفوز وفلوسكم راحت، كانكم عطيتوا الجائزه حق فوزي. من وسط الجهاد انطلاقة منافس مع الفارس إبراهيم نادر، ومن الجانب الآخر انطلاقة أصلان مع مارفن جراند. أصلان ومثل ما تشوفونه بدأ يتراجع، بس من الحين بينافس خيل هشام إيمورتل. نشوف الحين ظروف الشوط، تعرفين خيل نهاية موسم كل شيء جايز. المسافة يمكن ما تناسب الخيل إيمورتل، قلت لك ما يفصل ال 2000 بس يعني ما يعيب انه مستحيل ندري او ما ندري كل شيء بيبين الحين. وايضا امورتل مع الفارس كيرن شومر، لا تزال الصداره حتى الان مع ايبك، بينما بريثتيكينج ايضا قادم بقوه، لكن ايبك ينتزع صداره كاس الملاك لعام 2022. بريثتيكينج في المركز الثاني، امورتل في المركز الثالث. مثل ما قلت لي قبل الشوط اليوم شبه محسوم حق فوزي، هالحاجة احنا خالصين منه. تأخر شوية، أنا أشوف وياه تأخر وايد. يعني انتم دخلتوا سبلمنتري وانتم في بالكم انه لا بناخذ الشوط من فوزي. في تنافس كان. ما اعتقد دخول ايمورتل يعني صعب تسميه كان تنافس. ايمورتل حصان بطل والله. قبل الشوط كنت خايف منه. شو ضحك؟ قال لك تعال. ما اصدق لانه اللي تقوله يعني صعب. لا حصان زين. قال تاخر؟
لا يقول المسافة، يقول الخيل استيرية أكثر منهم، عندهم اندفاع أكثر. يقول لو كان 1008 1006 يقول يعني أفضل. يعني ما تأخر. لا هو يقول تأخرت لأن البيس كان سريع، احتفاظ في الحصان أكثر. يعني لو كان ماشي وياهم يمكن ما يثالث. حيدر انت ايش رايك؟ كان له فرصه يفوز؟ والله لا انا قول نص ونص. انت منطقي، قول نص ونص. اي بليز، انا اوقع فيك بليز. بليز منطقي. اي يفوز مو منطقي، بس انت تشوف فوزي ان هاي الشوط ماشي بهاي الطريقه، يعني كل سنه نفس المشكله. الناس ما تدخل خيل. لا السنة على شو 6 تروس، كانوا 6 تروس 7. بس يعني اعتقد ان طريقه هاي الشوط يمكن لازم تصير بطريقه مختلفه. لا هو هذا الشوط يمكن اختلف وجهات. هاي الشوط من سنين، يعني من صار النادي او النظام في النادي هذا الشوط بهذه الطريقه. طبعا اللي راح يدفع ال 25% ويدخل الشوط. فانت لما تي كمالك بتدفع مبلغ حق ان انت تشارك في هاي الشوط، انت عارف ان انت بتخسره، متاكد ان انت بتخسره، هاي الشيء يخليك ترجع خطوه ورا، يعني حتى لو تبي تشارك ما بتشارك. يعني فالحين يعني من كلامك بسبب الرسوم العاليه الناس تتردد، خاصه لما تشوف في خيل واضح يعني نتيجتها واضحه. وما في شيء يعوض عن شيء، يعني على سبيل المثال اذا انا اليوم باي اشارك، حتى لو انا عارف ان مثلا انا ما بفوز، بس عارف ان على الاقل ان مثلا لو دفعت 600 دينار ايا كان، اوكي، لو انا ما فزت بس مثلا يتي بليس او ممكن ترجع لي، يعني هذه بنسبه بسيطه. انت لما تقولين ان انا خسرت 600 دينار، اللي ما صفروا كم خسروا؟ اللي دفعوا ولا 950 خسارتهم، انا خسارتي اخاف. اي صح. بس انا دافع من البدايه ومفوض امري لله. لان اصلا الحين حتى المركز اللي اتوقع اللي انتم جبتوه، المبلغ اللي تستلمونه كجائزه اقل من المبلغ اللي انتم دفعتوه. ممكن نعيد النظر فيها. يعني انا اذكر يعني في السنين اللي مضت تكلمنا في ذي الموضوع اكثر من مره، لكن مثل ما قلتي هو سباق قديم ومن السنين وما يمنع تغيير، لكن يعني الاخوان في مكتب السباق مع المسؤولين في النادي يعني حسوا ان السباق يعني لازم يبقى. طبعا اونرز كاب يعني من الكؤوس الكبيره، فيمكن لو كانت الجائزه اكبر من صوب النادي يعني بتشجع كل الملاك انهم يشاركون، لانهم يعرفون ان ممكن المبلغ اللي بيقطونه يعني المغامره فيه اقل، نسبه المغامره والمخاطره تكون اقل. هذه يعني النادي يفترض انه ما تكون 2000 دينار زائد التداخيل. اوكي، انت تتكلم عن كاس الملاك او غيره سمى كاس المنتجين مثلا، اوكي، وزيد قيمه الجائزه زائد التداخيل، خلى اليوم تصير الجائزه. كثر ناس يشاركون، ولا نحن نواجه هاي المشكله سنه ورا سنه ورا سنه. ترى اخر موسم وفي خيل وايد وقفت، يعني في عده عوامل، لكن اذا غيرنا توقيت الشوط الى وقت اخر هل ممكن انه يكون الشوط اقوى؟ ممكن، لكن خلينا نشوف يعني ندرس الموضوع ونحاول ان احنا ندعم الشوط. يعني ما اظن هالشوط توقيته هالكثر مؤثر كثر ما يحتاج من النادي انهم يرفعون من قيمة الجائزة. كاس البحرين الذهبي كاس شفنا كل الخيل فيه موجودة وتنافس في كاس الملك، بس يمكن اللي ما شفناه موجود اليوم هو بطل الكاس. توقعنا بنشوف زوكاتو موجود، إلا إذا المحمدية واثقين وايد في انكورج اللي هي ثاني في كاس الملك. اليوم بيبين في هاي الشوط هل راح يقدم المستوى اللي قدمه في كاس الملك أو لا، لأن كانت يعني في عوامل في كاس الملك ساعدته. اليوم يعني لو بنشوف هو الخيل الوحيد من خيل المحمدي في هاي الشوط، في هذاك الشوط كان اكثر من راس، فاليوم يبين اللي هو مستوى الحقيقي لانكورج. بطل يعني اليوم اذا ما غلب بيكون مركزه ثاني. انكورج هو قبل الشوط مرشح اول ومرشح ثاني. نشوف سيد الطوارق هو الافضل. انكورج قدم سباق اليوم عيده، لولا هذا الشيء يعني خلينا نقول يتكلم فراغ. طوارق السباق اللي قدمه والسباقات اللي قدمها هو كان الثابت، هو الثابت في الخيل الموجوده كلها. يعني طوارق اليوم مفترض والواقع يقول طوارق يغلب بكل اريحيه، بس هو اختبار لانكورج. ونشوف اليوم كلاسيكال ويف
عقب خيبة الأمل آخر شوط. أتوقع يعني مفترض أن الشوط يكون بينهم. نحط نجمة على طوارق ونجمة على انكورج، أنا أروح ونجمة على لانكارج. كلاسيكال ويف. أنا أقول انكارج. ما في أحد ما بيقول انكارج يعني صراحة. أنا أقول انكارج، ما أقول شيء غيره. ما نقول شيء غيره. انكرج حصان قوي. يعني اتوقع من خلال فوزي اليوم اقوى واحد انكرج. الان باتجاه خط النهايه ولا تزال الصداره والانطلاق متواصل الان. إذا انكورج الأقوى يفترض الحين نشوفه يفوز، وإذا ما فاز أكيد بنقول عن خسارته أشياء وايد. صف الصدارة الآن من قبل لدينا انكوريج مع الفارس نيل كالن، ومن الجانب الآخر هنالك انطلاقة أيضا الطوارق مع الفارس كاميرون نوبل. فعلا أيها المتابعون الكرام لا تزال الصدارة والانطلاق حتى الآن متواصل مع نيل كالن، والمحاولات أيضا قائمة من قبل طوارق مع كاميرون نوبل. إذا انكوريج مع نيل كالن، ومن الجانب الآخر هنالك المحاولات أيضا قائمة من قبل طوارق، لكن انكوريج الى كاس البحرين الذهبي. طوارق في المركز الثاني وتوتهم في المركز الثالث، والمركز الرابع جاء بتقارير. انكورج اليوم يعني الصراحة فوز مريح، ما كان له منافسين، وعقب هاي الشوط فهمت ليش انت ما دخلت زوجاتو. انكرج ثاني في كاس الملك. اي بس يعني هذه عند المدرب شنو اللي يدش وشنو اللي وانكرج حصل روت زين ووصل للنهايه. كان اصلا متوقع ان انكورج لا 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 اكيد اعطانا ركضه واجد زينه في كاس جلاله الملك، واليوم اثبت وبكل جداره انه يقدر ينافس في اقوى الاشواط. على الرغم من أن قبل الشوط كنا نقول اشوف المسافه ان هي تخدم طوارق، يعني ال 2000 متر اشوف ان هي المسافه المفضله لطوارق، فاشوف انه بيكون الافضل والمرشح الى كسب الشوط. وبعد قلنا والله أنا أشوف أن طوارق أفضل في حتى في هالمسافة، حتى في 2400 متر في كأس جلالة الملك تأخر طوارق وعلى خط النهاية حقق المركز الثالث. فأنا أشوف أن طوارق الأقرب بشرط أن تكون انطلاقته صحيحة. بس مثل ما نشوف على الرغم من أن طوارق انطلق صح إلا أنه بعد ما قدر يفوز. والله كنا نتوقع منه اداء افضل من كذي، بس ركض زين اليوم. بس اتوقع يمكن كان يحتاج مسافه اطول. انكورج روانا انه هو فعلا اقوى. لا يعني انا مو باقوى. ليش؟ انا اللي اشوفه تلاحظين في البند صار في البند مكاك سوى درفت على برا، طلع برا، طورق كان وراه، فاضطر طورق انه يطلع بعد يسار اكثر. هاي اللي اثر على طوارق؟ لازم ايه ولا كان بيطوف؟ يأثر. صعب اقول. اتوقع الجوكي ما قدر يجيده، يعني نشوف نيل متمكن من المضمار متصدر. اللي فرق اليوم كلاس جوكي، حركه في الوقت المناسب وشرد في الوقت المناسب. طوارق جا، بس اتوقع ان الكلاس اللي فرق في الجوكي. يعني طوارق انا ما استنقصه، وحتى لو يجي لي شوط ثاني بعد راح ارشح طوارق. كلاسيكال ويف شنو وضعه بالضبط؟ علامه استفهام كبيره صراحه، حتى مو من المراكز الاربعه الاولى، علامه استفهام. كل مستغرب من هاي الاداء اللي قدمه. ما ادري والله، يبي لي اسال حسين. غريب صح؟ كلش غريب. والله هو غريب وما صاف، بس ان انا ما ادري هالحصان مو مقتنع منه من الاساس. يعني حتى من قبل هذا من كاس جلالة الملك ناس تقول يغلب، انا بالنسبه لي لا. انا بالنسبه لي طوارق افضل منه وانكورج افضل منه. يعني قلنا شوي خسرنا منافسته القويه في كاس الملك، معناته ممكن اليوم شوي يعوضها ولو تكه زياده. ان شاء الله موسم طويل بعد جاي قدامنا، الموسم الجاي بيكون له دور اكيد. بس فعلا لازم نفهم شنو وضع ما ندري ايش كان. توقعت منه اداء ما شفته. تيل اوردر برا، وما أعرف إذا فعلا كان تول أوردر يقدر ينافس هالخيل من بعد كاس الملك. وأنا بتركض الحصان يعني بعد الأشواط، يعني الأشواط عندنا إليها ليميتيشن، يعني الحصان عنده سباقين وريت الحصان 98، أنت وين بتدخل الحصان إذا ما دخلت أي هالأسماء؟ 0 100 هذه الأسماء. يعني شوف إحنا إذا قبل الشوط يعني عندنا كلاسيكال ويف ريته 100، كلاود درافت 97، وبقية الخيل كلها تحت 100، يعني ما عندنا إلا بس طوارق وعندنا انكورج.
فهذه الخيل اللي شارك اياها. خصوصا لما فوزي قال عنه في كاس الملك انه لا ما منه خوف، وانا تفاجأت من كلامه لو كنا فعلا شفت في الشوط انه هو كل مدرب إلى نظرته، كل واحد إلى نظرته وتحليله. يعني أنا ما عندي 7 تروس في الشوط، أوكي؟ أنا عندي حصان ريته 80، لما يجي سابع ويا هذه الخيل أنا إلى مفخرة أن طفت خيل ريتاتهم 114 بعد، فهذا يحسب إلى حصاني. صح. أنا الحصان قدرت أرفع مستواه من 80 إلى 98، أوكي؟ خلينا نشوف بقية الجياد. صح. لما تقولي لي إنه ما يصف هذا الحصان، إذا جينا نقارنه من حيث السعر، لأن هني يؤخذ بالحين الكل طالع كم شروا، أوكي؟ تول أوردر أرخص حصان دخل في كاس الملك، وأنا وأبصم بالعشر أرخص حصان. الحصان أنا اشتريته 9000 جنيه، لما أنا أقدر أركضه وأجي سابع في كاس جلالة الملك، هاي مفخرة إلي ترى، مو نقص فيني أنا. يعني أنا قدرت أغلب خيل الثانية. أنت حاسبي الخيل اللي جو وراه وينهم؟ كم دافعين فيهم؟ بس اليوم شنو صار معاه؟ دائما يعتمد على مستوى او على بيس السباق. تول اوردر اذا سباق يكون رتمه بطيء تحصله في المركز الاول الثاني الثالث. اذا سباق سريع الجواد ما يقدر. يعني شوف سباقاته الماضيه، اذا كان في بيس قوي الحصان ما يركض زين، بس لكن اذا كان بيس السباق يمكن حتى اليوم شوفه ينافس على المركز الاول. كان من قبل السباق كان واضح انه بيكون شوط سريع، لان خصوصا عندك مكاك كلاود درفت ما قصر، يعني سوى البيس. فانا اشوف ان البيس يعني هو الى دور، وبعد في النهايه بعد 2000 متر الحصان 2200 2400 متر افضل من 2000. بس وتويلكم يكون ثالث لا تقولوا متوقع. استبعده نهائيا، يعني في الشوط مو مستوى هذه الخيل. يعني قبل الشوط اتوقع منافسه بينه وبين مكاك على المركز الاخير. انكوريج الى كاس البحرين الذهبي، طوارق في المركز الثاني وتويلكم في المركز الثالث. صراحه هاي مفاجاه الشوط. الى وتويلكم يعني شفناه متراجع في بدايه الموسم مع تبديل المدرب، خشا الى يوم كاس جلاله الملك وغلب شوط. اذا تشوف كلاس الخيل قبل الشوط يعني صعب، يعني اذا تشوف الخيل كلاسها يعني تقول انه ما يجيب ليس، بس السر المشكله في المدرب في الاسطبل. الخيل اللي تروح فيه تتغير يعني 180 درجه. سألي راعي، قلت له قبل الشوط، قلت له حصانك خطير، ما صدقني. وينه ابو احمد؟ ها صدق قلت له؟ لا بساعة ايش قلت لك؟ فوق ايش قلت لك؟ وانت صدق ما كنت متوقع ان وتويلكم ممكن يكون مكانه بين هاي الاسماء؟ توقع يصف، بس بعد سوى احسن من ما توقعته. احسن بوايد اتوقع، صح؟ يعني حتى اعتقد تقارير اليوم شفناه في مركز رابع. تقارير قدم مستوى واجد زين يعني صراحه، وان شاء الله يواصل، والموسم الجاي يقدم مستويات افضل. انا قلت لك جاي انافس، انا شوي يعني جوكي ما كان عندي الصراحه، يعني لو عندي جوكي افضل حصاني بيه مركز افضل. من الجوكي اللي كان راكب؟ دايسكي فوكاموتو. زين. هاي الجوز اللي كان الوحيد عندي. كان بيكون افضل مع كينج اوف ذا ثرون؟ لا ولا تقارير؟ اي على الخيل اللي طافها اليوم جدا يعني تغير بمستوى ملحوظ. البليس اليوم اللي يعتبر انتصار. طالع الشوط جدا مرتاح. وشوفي حصاني دش اخر 400 متر وين؟ اخر حصان خلص رابع. لو كان جوكي غير فوقه اقول لك خسارته ثاني. انا قلت لك قبل الشوط انكرج يدخل على طوارق؟ اي ولا بيطوف قبل لا يطوف طوارق؟ لو جوكي غير انا اقول لك مركزي يا اول يا ثاني. لو الحين ما تفيد، لان انكورج انهى كل التوقعات. مبارك لسمو الشيخ سلطان كاس البحرين الذهبي سنتين على التوالي. ريس نمبر 7 لروف اند ريسينج انطلق اخر اشواط الموسم لعام 2021-2022. اخر شوط في الموسم، اخر شوط بنشوفه، واخر شوط بيخلينا نحكم على اشياء وايد.
أو بنقول اللي شفناه في سباق الميثاق اليوم راح نشوفه، وراح نشوف يوسيني بعد راح يفوز. يوسيني بطل، أفضل حصان مايلر عندنا في البحرين. يعني الحصان ما أتوقع أنه بيتراجع أو في مشكلة. إذا كان في مشكلة أو شيء بيتراجع، أما إذا كان نفس الفوز اللي وصحته بيغلبهم إيزي. والله اليوم الشوط يعني في خطر على يوسيني. يعني ايش اقول لك سيد، يعني ما اتوقع يفوز بالسهاله. يعني يوسيني ما اتوقع يفوز بالسهاله. ليش؟ لأن يوسيني آخر مرة لما كانت بوابته بعيدة ما أدى بتاتا، واليوم نفس المشكلة، اليوم بوابته 10، فاليوم ما بقول لك يوسيني. من عليه؟ كاميرون نوبل. بس اليوم الجوكي يختلف بعد، مو ديفيد ايجن بركبه، بس ان شاء الله يعني الجوكي يعرف يديره. يعني في مشاركة 12 من الجيادة المستوردة ثير بريد يعني إذا استبعدنا يوسيني نقول إيكو سيستم لأنه هو كان ثاني وراه في شوط الميثاق. اي اكو سيستم خطير في الشوط. ايكو سيستم على اذا يقدم ركضته اللي في الميثاق حصان خطير. بس اللي هو ماجيكال وش يبي له راحه ازيد الحصان. يعني يتكلمون زين على ماجيكال وش بعد بصراحه. اكيد صاير وايد احسن، حتى في التريننج صاير احسن. فيعني لو مو ايكو سيستم ماجيكال وش. حصان طيب، حصان جدا له تشانس، هو بيكون خطير في الشوط. بعد نقول شبل الجزيره بعد حصان طيب. يعني الخيل كلها هذه سبق وواجهت يوسيني وبايلاين، يعني اليوم يعني اثبات وجود. ممكن احط شبل الجزيره. شبل الجزيره بعد ما تنسينا بالسيريز. شوف هو اصرار نيل انه يكون معه شبل الجزيره اليوم يعطينا مؤشر انه يعني نقدر نشوف شبل الجزيره، بس هو انا مهم عندي هل انتم متوقعين سيناريو معين حق شبل الجزيره في انه هو هل بينتظر او بيطلع في المقدمه؟ لا بس احنا شفنا شبل الجزيره يركض بطرق ثانيه. ما في بيس اليوم في الشوط، من بيسوي له البيس؟ ما حد بالضبط، وهذا اللي صاير الحين، بس هل بيوصل؟ هذا السؤال. شفت ايضا برنس الزام مع جيمي كوين وثم ياتينا ليث مع الفارس. وما أعرف إذا أقدر أقول بشير أو أقدر أقول مايستار يقدرون يكونون في المنافسة. خيل عفو اليوم ما شاء الله قدمت. مايستار سبق قدم في مضمار من البحريني. بشير حصان جاي من برا ما قدم. بشير ومايستار مني من دبي ما صار. بشير راح اللي هو كاس الميثاق خسر وكان عنده ظروفه. ما في سباقات لهم خلاص، خيل في الفورم لازم يصابون. يا تصيب يا تخيب. انا جاي اقول لك اليوم هدى جاي انافس. بالاخر لدينا بشير مع الفارس ديوسكي فاكتوموت. ما أعرف إذا الصج أقدر أقول بايلاين يستحق يكون مرشح ثاني بعد كل اللي شفناه منه في سباق الأخير. بايلاين حصان قوي. والله شوف ألين سميث شوي خيله كانت متراجعة الفترة اللي طافت. إذا يرجع في المستوى المعهود يعني بايلاين من الخيل خطيرة في الشوط. اليوم مستحيل تقول لي بايلاين صح؟ لا بعد برد بقول ايش بايلاين اكيد. بايلاين عنده تشانس، كل ريس انا اظن عنده تشانس بايلاين. حصان غريب، لو شنو نرد نقول اسمه. لا تزال الصدارة والانطلاق حتى الآن متواصل مع الشبل. ننتظر شنو نشوف الحين محمد؟ ننتظر اشياء وايد. اولها خيلي هل بتقدم لو لا؟ الآن المركز الثاني ونادي. ثانيها؟ ثاني هل يوسيني بيرد مجاده لو لا؟ يتواجد ماجيكال ويش مع اوين والش بينما. ثالثها؟ شبل الجزيرة. بينما ثالثا هنالك بشير، والمركز الرابع ايكو سيستم. مركز رابعها واخيرها. الله يبارك حق الكل في اخر شوط الموسم. ايها المتابعون الكرام 600 متر ليفت جو. لا تزال الصدارة حتى الان مع شبل الجزيرة بشعار محمدية ريسنج. المركز الثاني مايستار مع مارفن جراندي، ومن الجانب الاخر انطلاقة ماجيكال ويش مع اوين والش، بينما من وسط الجياد انطلاقة بايلاين مع كارن شومار. واعلن ايها المتابعون الكرام من جانب السياج انطلاقة شبل الجزيرة ومن مايستار وأذن بايلاين. بعد عن بايلاين ويتجاوز الأطراف الأخيرة.
يفكرني في اللي صار العام. وقتها قلت بايلاين أفضل مايلر في الختام، وما أعرف إذا اليوم أقدر أرد أقول نفس الكلام. صحيح، بايلاين اليوم مستوى بايلاين الموسم اللي فات. شفناه تراجع في بعض الأشواط في الموسم، وفي ناس حسمت وقالت إنه يوسيني هو المايلر في البحرين، بس أنا ما أشوف لحد الحين في مايلر واحد في البحرين. لا زالت المنافسة موجودة، يوم لهذا ويوم لهذا. روح لي سيد، روح لي. شوف وراك يا سيد. رشحته قبل السباق؟ شنو؟ ما رشحها. رشحته قبل السباق. يا واري الجمهور لهني قالوا لك كوبايلان غلب ما ياو. يا ولا كوبايلان قلت لهم قايل لكم انا من اسمي اغلب. وينه يوسيني؟ البطل وينه يوسيني؟ يوسيني سيد دقيقة. كلمة اسمع يوسيني شلخ. لحظة، كلمة السر أبو خليفة ما رشحها. 12 مرة الشلخ. أبو خليفة رشحته. ايه متى؟ ما رشحوش. لا انت ما سمعتني. يقولون ما يصح الا الصحيح في هالشوط، وفوز بايلاين ورجوعه الى مستواه معناته رجوع كل حصان لوضعه الطبيعي ولمركزه الطبيعي، واللي شفنا في الشوط شلون وكل حصان راح لمركزه الطبيعي. شنو صار اليوم مع يوسيني؟ والله ايش اقول لك، الجوكي ترى يفرق سيد. بايلاين يبقى حصان بطل، بس يعني ما ادري يعني هل من الجوكي صار ولا، بس يعني من الجوكي على الاقل نشوف المراكز الاربعه الاولى. يعني الحصان اليوم مو مستوى سيد. الخيل اللي كانت مو قاعدة تأدي اليوم أدت، قدمت المستوى، ظهرت مستواها الحقيقي، وشفنا يوسيني بعد يفرق اللي كان فوقه ديفيديجن، والحصان فور سيل بعد، يعني لو ما في مشكلة ما انعرض. يعني فوزي ما بيطلع حصان عنده يعني فيوتشر فورس ما بيطلع. بعد يبي بمبلغ وقدره. يستاهل الحصان. كم ريت الحصان؟ 105 106. راح اشتري من انجلترا حصان نفس سعره اذا قدر. تعرفون بكم ناوي يبيعه؟ ما ادري، مو انا اللي اسعر. اي ادري، بس يعني متوقعين تبيعونه بكم؟ واذا ما انباع بهاي السعر ما بتبيعونه؟ ما تكلمت وياه اسعار، ما اعرف شيء. اي يكون عليه ريزيرف ما يبسع. كم تبي؟ انا اجيب مليون. لا صدق. 15 30 واخر شيء ما بيبيعه؟ ما بيبيعه. يمكن يعرف محل بيشتري ب 30,000. شو بسعره بعد غالب لستد؟ واثق؟ ها؟ واثق؟ شنو؟ ان الحصان لا ما بيطلع من الاسطبل؟ يعني اكيد بتبيع يوسيني. اي بس بنحط عليه ريزيرف. اكيد بتبيعه، اكيد تبي تبيعه ولا بس ريزيرف ولا بس حاطه كذي؟ بنحط عليه ريزيرف، يابا ريزيرف زين، ما يابا ريزيرف يتم محل حق السنة. ما علينا من كل ذي الحين. شفتوا من يه ثاني؟ توقعتوا ماي ستار صج بيقدر ينافس؟ اي يعني ماي ستار قبل الشوط ما توقعنا، يعني دليل ان هناك في ثغره. تعرف ان هذا الجياد والريس انت تمرن فيهم، بس في ثغره مفقوده في الجياد. وما اعرف اليوم شنو اللي كان مفقود في ايكو سيستم وماجيكال وش، بس في النهايه كل اللي ابي اقوله بايلاين يبقى بايلاين. كان وايد بزي، ما يقدر يغطي بين الاسطبل وبين شغله. زين هسه انا ما توفقت، صار شويه تغييرات. كمدرب ادى، بس ما تعتقد ان اليوم يا الوقت فعلا اللي النادي ينظم فيه مزاج؟ انت لو مكان ابراهيم ما بتكون عندك يعني نفس ردة الفعل انه اوكي المشكلة صارت مرة، ليش ترد تستوي مرة ثانية؟ وانا قلت لك هاي الحكي لما